تفضلوا معايا الاخوان نوريكم هذه الشقة اللي ما شاء الله المقاول دار فيها واحد اللمسة، واحد الابداع اللي زوين بزاف من ناحية ال finition ومن ناحية الفصاله. ما شاء الله خرجها بواحد الطريقة اللي زوينة بزاف الفصاله ديالها، وحتى ال finition تبارك الله هذاك الشيء متناسق وزوين بزاف. للعلم الشقة كتوفر على 3 غرف، والامتياز الكبير اللي عندها هو انها كتجي شقه واحدة في كل طابق. شو تبارك الله الاصلاح، شو تبارك الله الفن، اختار الاضاءة الصحيحة هذا السيد تبارك الله. اخوان هذه الشقة فيها الدعم. المدخل الرئيسي ديال الشقة كان هو هذا، بيبان تركيا، بيبان blindé تبارك الله. للعلم الاخوان الدار راه باقا ما مجفاش، يعني الجليج تبارك الله كيجي السين على السين. نوريكم حاجة حاجة. قلنا المدخل هو هذا. على المدخل على اليمين كنلقاو douche toilettes الكبار، وفاك هنا عندهم هنايا بلاصة ديال فين كيحطوا الناس داكشي. وهنا عندك واحد ال meuble تبارك الله اللي زوين بزاف، كان هذا هو الدوش. عاد عندك لافابو اللي كيجي على برا اللي حتى هو انيق وكيجي مقابل مع المدخل direct. هنا عندك واحد ال séjour تبارك الله اللي كبيرة بزاف، وعندها ال meuble TV ديالها اللي مغلف بال bardage وكيجي انيق بزاف. هذا عندك هو الصالون. الصالون تبارك الله شوف الاصلاح الفاخر اللي جا فيه، والاتساع تبارك الله اللي كاين في هذا الصالون هذا، وهاد الزواقه اللي هي بلديه واللي مخدومة بواحد الشكل اللي عصري واللي زوين بزاف. كيف ما قلت لكم كاين فيها 3 الغرف، شقه واحدة في كل طابق، باقي الطابق الثاني والطابق الثالث. وكذلك السفليه حتى هي معروضة للبيع. السفليه فيها باب مستقل وفيها غير deux chambres، وحتى هي زوينة بزاف. هذه كانت هي ال chambre الاولى. كيف ما قلت لكم هذا هو ال meuble TV ديال ال séjour. ما شاء الله انا عجبني هذا ال séjour بزاف تبارك الله، ال séjour اللي جا انيق بزاف. وهنا غادي نلقاو ال chambre الثانية اللي حتى هي كبيرة تبارك الله. ال finition الاخوان راه ما نهضروش عليها، تناسق الالوان ما نهضروش عليه. البني السيد معقول، غتجيو وغتلاقاو معاه وغتشوفوا السيد تبارك الله معقول، يعني كيقول لك سيماهم على وجوههم. هذا هو المطبخ تبارك الله اللي كيجي على شكل L. غتكون هذه بلاصة الثلاجة ان شاء الله، غادي يكون équipé بالفران plaque la haute راه غادي يركبوا السيد ان شاء الله. وعندك البالكون اللي كبير، عندك بالكون فيه بلاصة chauffe-eau، وكذلك مثال فيه بلاصة ديال ماكينة الصابون. ها هي هنايا اللي بغى يركبها غادي يركبها، ويخلي هادي ديال غسيل ماعن مثلا. ال chambre الثالثة هي هادي اللي فيها حتى هي بلاكار اللي كبير، بلاكار اللي كبير و déjà مفصل. lotissement الازدهار. للعلم الشقة في الوراق ديالها كاينه غير 72 متر في الوراق، ولكن في الواقع راه كاينه 81 متر. يعني الشقة تبارك الله بالاصلاح اللي جيت فاخر. نقول لكم الثمن دابا، الثمن ديال الطابق الثاني 63 مليون سنتيم، الثمن ديال الطابق الثالث 61 مليون سنتيم. هاد الثمن هذا مازال ان شاء الله تنقص منه فلوس ديال الدعم. lotissement الازدهار، مدينة برشيد، شقه واحدة في الطابق. كان معكم كريم بالعبدي، الرقم ديالي 07 07 47 73 01. تهلاو في راسكم.